الله عليك، الله عليك. اسمعك دارميات. تمام. يقول فزعوا لي كوم اجناب طفه وحريجي. وخواني يتعشون وانا على ريجي. اوف الله. ممشى من ارد للبيت موش الا تعويد، بس فشل ارد بالدين والسايق يريد. سألوني ربع علي قلت لهم شلون ما ينسأل على الماي يم اللي يصومون. يقول مو يوسف انا وليش خوتي اشتروني، ذيبوا 7000 بير حفرولي. الله. اي والله اي محتاج شي منك اني، بس من اريد احكي وينشر لساني. صاحبتي يمكن هاي اللي انزفت اليوم، ما ادري بس الناس جابوا لي العلوم.